اوه صار في lag والله، والله صار في lag. ليش؟ اوه ما شاء الله، حلو حلو حلو، العدد كثير حلو. بسم الله، رح نشوف مين حياخذ ال room، نشوف مين رح ياخذ مركز اول. لا يا حبيب، مع حوراني، حوراني انا شلته، مو مش هكر، لا حوراني شلته. يا شباب اللي دخل جدد واللي ما بيعرف شو صاير، عليك تتكمبر تاخذ مركز اول، عليك تتكمبر وتاخذ مركز اول، تمام شباب؟ واللي بيجيب اكبر عدد كلات كمان بياخذ مني 325 UC. طيب بسم الله الرحمن الرحيم، بداية موفقة للجميع ان شاء الله. يا رب. بسم الله. مريم شكرا على التكبيس. شباب بتمنى منكم من follow، بتمنى من الجميع 47 شخص نحن الحمد لله رب العالمين، واللي مو عامل follow يعمل follow. بس اللي اخذ اكبر عدد كلات هو اللي اسمه مين؟ اللي اخذ اكبر عدد كلات مين؟ وين وش كان اسمه؟ هو هذا هو كابتن. نعمل له screenshot. okay لنشوف شو عم بصير معهم. يا رب بسم الله. هلا حاليا عندنا 5 اشخاص، شراود وسيريا وكابتن وابو جعفر، وابو جعفر وكابتن حق بعض، يعني ممكن نشوف شو حيصير. بسم الله. لك لا لا بلا هاي شو يا شو اسمك ليك طلعت 8 kill معه، هذا اللي معه كابتن. اوه شو صار؟ هلا هلا وعليكم السلام يا كريم، منورين جميعا. لك يا سما بس نشوف شو عم بيصير. اوه ابو جعفر، ابو جعفر وضعه صعب، ابو جعفر وضعه صعب، ابو جعفر مات، مات ابو جعفر. ودع المونديال يا جعفر، ودع ودع ابو جعفر. GG GG ابو جعفر، فرصة سعيدة ان شاء الله يا ابو جعفر. هلا حاليا عندنا كابتن وعندنا اللي اسمه حذيفة بدري شو اسمه حق بعض، وعندنا شراود وعندنا سيريا، ضلوا 4 بس. لنشوف مين حياخذ مركز اول حاليا، لنشوف مين حيكسب المركز الاول. شباب التحالف ممنوع من بعد اذنكم، التحالف ممنوع. عندنا هلا شراود، عندنا 4 بال game، نشوف مين راح ياخذ مركز اول يسيطر. يا شباب المشاركات ان شاء الله لاحد الجاي، لان هو room واحد كان وبس. المشاركات حتصير الاسبوع الجاي ان شاء الله. سيريا سيريا ينزل على الارض، بدنا نشوف شو راح يصير معه يا سيريا. سيريا وشراود راح يعملوا fight. يلا شراود، اوه كافو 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 يا سيريا، وحش وحش. ال zone ال zone عند ال zone. هلا هلا وعليكم السلام يا شباب، وعليكم السلام. اوه كافو كافو سيريا ودع المونديال، تحياتي لك، شكرا على المشاركة. شراود وضعه صعب كثير، مات. كافو كافو. هلا حاليا الحماس المنتظر، كابتن وحذيفة، كابتن وحذيفة. مين شباب اللي بالشات؟ هلا هلا وعليكم السلام شباب منورين جميعا. اللي بالشات اختبروا مين حيفوز، كابتن ولا حذيفة؟ الفوز لمين، لمين حيكون، لكابتن ولا لحذيفة؟ خمنوا وشوفوا مين حيفوز ان شاء الله. يلا حذيفة ولا كابتن؟ بسم الله الرحمن الرحيم، حنشوف مين حيفوز، كابتن ولا حذيفة؟ بس انا اللي بقوله كابتن، كابتن خلاص حيكسب ال room، كابتن حيفوز، كابتن حيفوز يا شباب، انا هيك اللي بحس ان شاء الله. وطبعا الشباب فيهم البركة، بس ان شاء الله كابتن، ان شاء الله كابتن يكسب ان شاء الله. نشوف شو عم بيصير معهم. حلو، حددنا فايتات عنيفة بين الطرفين، فايتات عنيفة بس وضعه صعب، وضعه صعب والله. شباب GG للطرفين وشكرا على المشاركات، ان شاء الله الفرصة الجاية ان شاء الله بتفوزوا ان شاء الله. okay زدت له smoke. فايتات عنيفة، فايتات عنيفة، لنشوف شو في. مين حيفوز، حذيفة ولا كابتن؟ حذيفة ولا كابتن؟ مين حيكسب ال room؟ مين حيكسب ال room يا شباب؟ لنشوف مين حياخذ مركز اول. okay شوف محمد شو عم بيصير مع محمد. محمد وضعه حلو، shotgun معه دبس، معه shotgun 5 طلقات. كابتن الحديث عم بعد يتكمبر، بيحاول ياخذ مركز اول، ما بنصحك. يلا يا كابتن، يلا جيبه يا كابتن. نشوف مين حيفوز، مين حيكون ال room، مين حيكون ال room يا شباب. والله اذا بتلعبوها هيلات احسن. يلا يلا لنشوف. اوه والله يا شباب ال fight حماسي حماسي والله، جدا جدا حماسي. عم يحاولوا ياخذوا مركز. عم يحاولوا ياخذوا مركز. مين حيفوز 325 UC؟ كابتن ولا حذيفة؟ كابتن ولا حذيفة؟ يلا يا كابتن، يلا يلا، انتبه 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 يا كابتن، حاول تجيبه. اوه شباب ما شاء الله، fight عظيم، fight عظيم. لحديثا صار لهم ساعة ولا واحد كان يشيل الثاني، ولا كان يدمج. بس يسعد دينك والله وحش، لعيب لعيب لعيب. كفو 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 كابتن، وحش وحش يا كابتن. ألف مبروك يا كابتن، ريتو ألف مبروك يا رب. نشوف الإحصائيات. ألف مبروك يا كابتن، فزت معنا ب 325 UC، مبروك يا كابتن. okay لنشوف مين هلا معه أكبر عدد kill ات، اللي معه عدد kill ات. okay وحش وحش يا كابتن، وحش وحش. شكرا للجميع. اللي معه أكبر عدد kill ات اللي اسمه كابتن 1 في 99، واللي اسمه KH كابتن. هدول الشخصين اللي فازوا، هدول الشخصين اللي فازوا معنا بال 325 UC. واحد جاب أكبر عدد kill ات، وواحد جاب مركز أول.